والله يا شباب احلف من قلبي، وانا طبيعتي احكي من قلبي، ما على المنبر ما يعني هيك اتصنع، ما اعرف اتصنع. يعني الناس تدرون، الناس لا تربع تعيب على حركاتي وعلى هوستي وعلى عصبيتي، لان ما اتصنع، هو واقعي هالشكل. انا اكاد اموت، شوفوا هاي بصدق اقول، والله صادق بكلامي، اكاد اموت اذا ادري بشاب يمر عليه يوم هو ما قاري له فد معلومة، اموت. اقول هذا شلون مر عليه اليوم، انطاه شلون هذا الشاب، انطاه قلبه يخلي يوم يمر عليه هو ما قاري له، فشلون؟ شلون ضيع يوم من حياته بلا معلومة؟ شلون؟ هيك كون تنظرون لاعماركم. انا علي اقول اكثر من هذا، انا لا راقبك ولا لي شغل بيك. الدين مو بالاجبار، دين واجبرك عليه ما اريد. الدين قناعة، الدين حوار، الدين محبة، اقناع. الدين مو صوت الزم صوت اركض ورا هذا ورا ذاك، مو شغلي هذا.